مرحبا اخوان، اليوم عندنا معلومات عن شراب بيبي ايد. طبعا شراب بيبي ايد شراب فعال وممتاز في علاج مشاكل الانفلونزا، الرشح، العطاس، الحكة، احتقان الجيوب الانفية، البلغم، السعال، الرطب. طبعا مثل ما تلاحظون شباب قدامكم، هذا شراب من انتاج شركة المنصور، وزارة الصحة العراقية. طبعا انا جبته من مستشفى علاج فعال للاطفال وكلش ممتاز. مثل ما تشوفون راح نسولف كل المعلومات ان شاء الله تستفادون من عندها. طبعا هذا الفيديو فقط للتوضيح، مو يعتبر وصفة طبية او يعتبر اذن بالصرف. هذا العلاج لازم تستشير طبيب او صيدلاني قبل ما تستخدم اي دواء موجود بالبيت او بالصيدلية انت ما تعرف به او ما متأكد من مكوناته. يا اخوان، هذا الشراب يتكون بشكل اساسي من مادة كلورفينارمين، مضاد حساسية واحتقان، مضاد حساسية، حكة، رشح، عطاس. ايضا يتكون مادة ثانية اللي هي جوانفينستين، اللي هي مادة مضادة للبلغم وطاردة للبلغم ومذيبة للبلغم، ترطب او تزيت الشعب الهوائي، وبالتالي راح تقلل البلغم او تطرد البلغم مع السعال. المادة الثالثة هي مادة الفينايلفرين، مضادة للاحتقان. فيا اخوان، هذا الشراب تركيبة ممتازة في علاج كل أعراض القحة والسعال والعطاس المصاحبة للإنفلونزا، خصوصا للأطفال. يستخدم من سنتين فما فوق. تحت السنتين لازم تستشير أخصائي أو صيدلاني. يا أخوان، مثل ما تشوفون هاي شركة المنصور، هذا موجود بالمستشفيات العراقية. اكو موجود همينة منه بالقطاع الخاص. اكو اسمه الشائع او المعروف لازم تنتبهوا له، اسمه التوسليت. اكو يجي شركة ثانية هي شركة جلفار، اللي هي شركة الاماراتية. يا اخوان، هذا الشراب يجي العديد من الاسماء التجارية. اسمه الشائع المعروف هو توسليت او توسليت، تسليت يسمونه. واسم الشائع الثاني سولان اللي هو الاماراتي، او توسليدين مال شركة اعتقد وادي الرافدين. يا اخوان، هذا الشراب يجي العديد من الاسماء التجارية، فاذا تعرفون تحبون تحفظونه مثل ما تشوفون هذا تركيبه قدامكم: كلورفينارمين، جوافينسين، وفينايلفرين. هذا تركيبه المعروف والواضح والسهل. وبالنسبة لموانع استخدامه، ما يصير يستخدم من عنده حساسية من مكونات العلاج، او يعني من مثل فينايلفرين او جوافينسين او فينايلفرين او الارمين. فيا اخوان، هذين المواد ما يصير يعني اذا عنده حساسية من اي وحدة من المواد ما يصير يستخدم هذا العلاج. وهم يعني عنده احتباس بالبول، عنده مشاكل في القلب، او عنده مشاكل في الكلى، او عنده مشاكل ويستخدم ادوية مزمنة. هذا الشراب همين يصير الكبار اللي عندهم بلغم وحساسية وانفلونزا همين فعال عن تجارب يعني. الكبير والصغير يقدر يستخدم هذا العلاج يا اخوان، اللي حسب الحالة يا اخوان. ونذكر انه هاي الفيديوهات اللي تنشر بالقناة فقط للتوعية، ما تعتبر توصية علاجية او ما تعتبر وصفة طبية، فقط للتوعية والتذكير. والشغلة الثانية، هل يستخدم للحوامل او لا؟ ما يستخدم الا استشارة طبيب اخصائي. هل يستخدم للمرضعات؟ ما يستخدم الا وصفة طبيب اخصائي. طبعا اللي عندهم مشاكل بالتنفس، ربو حاد او ربو قصبي، الافضل ابد ما يصير يستخدمون هذا الشراب الا باستشارة وفحص الطبيب. اكو يعني هواي جاي يصرفون ادوية بالصيدليات وتصير بها مشاكل. فيا اخوان، لازم تنتبهون شغله: مو كل دواء تشوفه بالصيدليه او تشوفه بالمواقع التواصل تستخدمه، الا تستشير او تستفسر اكثر حتى ما يصير عندك او عند ابنك مضاعفات يا اخوان. والجرعه تقريبا من 6 سنوات وفوق 5 سيسي 3 مرات باليوم، واكثر من 10 سنوات او 12 سنه هم تقريبا 5 سيسي الى 10 سيسي، مرتين الى 3 مرات باليوم، او حسب الحاله. اللي عمره اقل من سنتين راح تكون حسب الوزن او حسب الحاله او حسب المرض. يا اخوان، لازم تتابعون الشغله. كل علاج لازم اذا طفل صغير او حجمه وزنه صغير لازم تعرف الوزن حتى تطلع الجرعه المضبوطه. وحفظكم الله والصحه والسلامه للجميع.